أهلا بكم إلى موجز الأنباء. مدد مجلس الأمن الدولي ولاية بعثة اليونيفيل في لبنان عاما واحدا حتى 31 من أغسطس من العام المقبل. ويؤكد القرار أن قوات اليونيفيل لا تحتاج إلى تصريح أو إذن مسبق للقيام بالمهام المنوطة بها مع مواصلة التنسيق مع الحكومة اللبنانية. وقد رحب رئيس حكومة تصريف الأعمال اللبنانية نجيب ميقاتي بالقرار، وقال إنه يساهم في تعزيز الأمن والاستقرار. من جهته قال مستشار الرئيس الأمريكي أموس هوكستاين إنه بصدد تقييم إمكانية بحث إطار لترسيم الحدود البرية بين لبنان وإسرائيل بعد البدء بتطبيق اتفاق ترسيم الحدود البحرية بين البلدين. قتل جندي إسرائيلي وأصيب 3 في عملية دهس قرب حاجز عسكري جنوب غرب رام الله بالضفة الغربية. وقال جيش الاحتلال الإسرائيلي إن قوة إسرائيلية طاردت منفذ العملية وحيدته على بعد بضعة كيلومترات من مكان الهجوم. أعلن جيش الاحتلال إصابة ضابط و3 جنود في انفجار عبوة ناسفة خلال عملية لتأمين دخول مستوطنين لما يعرف بقبر يوسف بنابلس. وتبنت كتيبة نابلس التابعة لسرايا القدس الذراع المسلحة لحركة الجهاد الإسلامي تبنت تنفيذ الكمين. قال الهلال الأحمر الفلسطيني إن 94 فلسطينيا أصيبوا خلال مواجهات مع قوات الاحتلال التي اقتحمت المدينة الشرقية في مدينة نابلس. دعا تحالف المعارضة في الجابون المجلس العسكري إلى مواصلة العملية الانتخابية وإتمام إحصاء الأصوات، وطلب بالاعتراف بفوز مرشحه. وبعد تنصيب قادة الانقلاب رئيسا للمرحلة الانتقالية، علق مجلس السلم والأمن الإفريقي فوريا مشاركة ليبروفيل حتى استعادة النظام الدستوري، وفوض المجلس لإفريقيا الوسطى قيادة دور الوساطة. وحمل مسؤول السياسة الخارجية في الاتحاد الأوروبي جوزيف بوريل الرئيس المحتجز علي بونغو مسؤولية تدهور الوضع بسبب إدارته للانتخابات. نقلت رويترز عن عمدة موسكو تأكيده إسقاط مسيرة أوكرانية قرب العاصمة، بينما قال حاكم منطقة كورسك الروسية إن مسيرتين أوكرانيتين هاجمتا مدينة كورتشاتوف فجر اليوم. وكان حاكم مقاطعة بريانسك غربي روسيا قال إن الحرس الوطني الروسي أسقط 3 طائرات مسيرة فوق بريانسك. ختام الموجز، إلى اللقاء.